السلام عليكم خوتي خواتاتي مرحبا، تبارك الله عليكم، مرحبا بكم قناه ديالي. معكم سعيد المدريد. اليوم الموضوع ديالي اخوتي غادي نتكلم على الرينوفاسيون ديال الترخيطه ديال الريسيدنسيال. كنت تكلمت عليها في واحد الفيديو يمكن لكم تشوفوه هنايا في القناه ديالي، وغنرجع نتكلم على الترخيطه ديال الريسيدنسيال، الرينوفاسيون ديال الترخيطه ديال الريسيدنسيال، الترخيطه ديالكم. بالنسبه للرينوفاسيون ديال الترخيطه ديال الريسيدنسيال اخوتي، ما عندكم علاش تقلقوا. راه الغوبيرنو في شهر 5 كنتكلم، يعني حنايا ترابيه استاموس يعني ستادو ديال الارما، يعني حنا باقي في الحجر الصحي. واخا الناس كتمشي تخدم وكتحرك وكتخرج وكتمشي تسخر ويخرجوا كاين الناس كيخرجوا ولادهم يتساراو. بالحق حنايا بالنسبه للغوبيرنو باقي حنايا في ستادو ديال الارما، يعني جميع الناس الريسيدنتيس اللي كاينين هنايا في اسبانيا عندهم الترخيطه ديال الريسيدنسيا والتالات، يعني كلا بروروغادا 6 meses ماس، يعني تزادوا في الغوبيرنو زاد فيها 6 شهور ماس. يعني هاد 6 شهور فويا كتحسب قبل ما ندخلوا في الحجر الصحي، يعني 14 حنا دخلنا نهار 14 شهر 3، يعني اللي تالت له قبل 14 شهر 3 قبل ما ندخلوا في الحجر الصحي، يعني هذيك الريسيدنسيا عندها 6 شهور ماس. فويه كتحسب 6 شهور ابارتي اللي هي 21 دات شهر، يعني حنايا غادي نخرجوا بالحجر الصحي، يعني غادي نخرجوا من الاستادو ديال الارما ابارتي اللي هي 21 في شهر 6 الفوق. يعني الانسان عنده 6 شهور 6 meses para renovar su tarjeta de residencia ديالو، بيرو يقدر الانسان يعمل لا رينوفاسيون. بوركي علاش دابا بالنسبه لي انا عايش هنايا في كومونيداد مدريد، حنا في الفاسي دوس. كاينه بعض المدن في اسبانيا دخلوا يا في الفاسي 3. الفاسي دوس يعني تفتحت نهار 25 في شهر 5، تفتحت اوفيسينا ديال الاسترانخيريه، وتفتحوا الكوميساريات، وتفتحوا بعض الاوفيسينات ديال الدوله، يعني وعملوا واحد السيطه. بالنسبه للاوفيسينا ديال الاسترانخيريه عدلوا واحد السيطه جديده. من بعد غنخليكم واحد الفيديو عليها كيفاش تطلبوا السيطه ديالكم باش تعملوا الرينوفاسيون ديال الترخيطه ديال الريسيدنسيا ديالكم. هاد السيطه عملوها جديده، يعني يمكن له الانسان يطلب السيطه ويعمل رينوفاسيون ديال الترخيطه ديال الريسيدنسيا. يعني بالنسبه للناس اللي عندهم الريسيدنسيا دعام او عامين، يعني خصهم يبدلوها في الاوفيسينات ديال الاسترانخيريه في المدينه فين عايش هو. وبالنسبه للناس اللي عندهم الترخيطه ديال الريسيدنسيا لارغا دوراسيون، او اللي عنده الترخيطه ديال الريسيدنسيا كومونيتاريا، يعني هادوك الناس كيبدلوا هادوك الترخيطه في الكوميساريه. يعني كتدخل باخينا الكوميساريه السيتا بريفيا كوميساريه، يعني دي استرانخيريه، وكتطلبوا السيتا وكتعملوا الرينوفاسيون ديالكم. اولا مثلا كاينه بعض الناس اللي كانوا عندهم السيتا باش يعملوا هويات باش يهزوا الترخيطه ديال الريسيدنسيا ديالهم قبل ما ندخلوا في الحجر الصحي، يعني ديك الشيء كان توقف. يمكن لهم دابا يرجعوا ويطلبوا السيطه ديالهم ويمشيو ويعملوا هويات، اولا برا الريكوخير ترخيطه ديال الريسيدنسيا، يعني الريكوخير باش تمشيو تهزوا الترخيطه ديال الريسيدنسيا ديالكم. وحنجاوب على واحد السؤال لواحد الانسانه سقستني، قالت لي شحال بالوقت كتعطل السيطه. الوقت يعني ديبيندي فين من مدينه اللي عايش فيها الانسان. بالنسبه انا غادي نتكلم على مدريد فين عايش انا. يعني عندي الاصدقاء ديالي طلبوا السيتات باش يعملوا الرينوفاسيون الترخيطه ديال الريسيدنسيا ديالو. يعني السيطه هنايا كتعطل 2 سيمانات حتى 3 سيمانات. وبالنسبه الرينوفاسيون باسابورتي اسبانيول او الديني اسبانيول كتعطل hasta un mes، يعني 30 دياس السيطه كتعطل. وبالنسبه للمدن اخرين ما عنديش معلومات. بوليسير بعض المدن يمكن واحد تقبض السيطه مثلا باش تهز الترخيطه ديال الريسيدنس باش تعمل رينوفاسيون الترخيطه ديال الريسيدنسيا ديالكم. بوليسير
تقدر تعطل سيمانه، 2 سيمانات، 3 ايام، 4 ايام، داكشي ديبيندي. كل مدينه وكومونيداد اوتونوما عندها القوانين ديالها وكل وحده بشكل، يعني ماشي كلشي بحال. بالنسبه لمدريد بحال اللي كنقول اللي عندي انا معلومات على بالنسبه للناس اللي عايشين هنايا في مدريد، وعندي بعض الاصدقاء بحال اللي قلت قبل طلبوا السيتات ديالهم باش يعملوا الرينوفاسيون ديال الترخيصات ديال الريسيدنسيه ديالهم. يعني كاين الناس اللي تعطلت لهم السيتا شهريا، سمحوا لي قلت شهريا، 2 سيمانات، وكاين الناس اللي السيتات عطاوها لهم من هنا 3 سيمانات. داكشي على حسب مدينه وعلى حسب على حسب المدن وعلى حسب الانسان فين عايش. و كما كنتكلم الغوبيرنو، يعني بحال اللي قالوا todos los extranjeros que tengan tarjeta de residencia queda prorrogada 6 meses más. يعني حتى الناس اللي كانوا مثلا سافروا مشاو فويرا دي اسبانيا، يعني كاين الناس مشاو المغرب ولا كاين الجزائريين مشاو بلادهم اولا التونسيين اولا كوالكيل استرانخيرو، يعني كان سافر ومن بعد دخلنا حنا في الحجر الصحي، تشادوا الديوانات، وكاينه بعض الناس قالت لهم الترخيصه ديال الريسيدنسيه ديالهم بقاو حاصلين في المغرب بريكوبادوس، شنو غادي يعملوا الترخيصه مقاديه خصهم يدخلوا بحالهم اسبانيا. يعني حتى الغوبيرنو كنتكلم على هذوك الناس، يعني اللي تسالت له شي ترخيصه ديالو يمكن له يدخل اسبانيا حتى شي مشكل، واخا مساليه، غير خصو يكون عنده الباسابورتي ديالو ما يكونش مسالي، يعني المينوس تكون عنده فيه بقى فيه واحد 3 شهور، يعني ما كاين حتى شي مشكل. يعني ما عنده علاش هذوك الناس يمشيو للسفاره مثلا، نقولوا السفاره الاسبانيول اللي كاينه في المغرب في المدن، يعني ويعملوا شي تراميتي ولا شي حاجه، يعني ما كاين حتى شي مشكل، يقدروا واخا بالترخيصه ديال الريسيدنسيه ديالهم يدخلوا، بوركي حتى هادوك اللي كاينه الترخيصه ديال الريسيدنسيه بروروغادا 6 ميسيس ماس بحال الناس اللي عايشين هنايا، يعني ما عندكم علاش تقلقوا. الى عجبكم اخوتي هذا الفيديو شاركوا معايا في هذا القناه وعملوا لي لايك، تكيو على الكامبانا باش نقدر نجيبكم معلومات اخرين جديده، وما تمشيوش بعيد، بقاو معايا، انا غادي نوريكم واحد الباغينه فين تقدروا تهزوا السيته ديالكم. وشكرا وما تمشيوش بعيد اخوتي. كما قلت اخوتي قبيلاتي كنت كنتكلم معكم على بالنسبه للسيتات، بقاو معايا في هاد الشاشه البانطايا، انا عملتها في التليفون ديالي، يمكن لكم تشبروا السيته ديالكم كما كتشوفوا هنايا. غادي نرجع اطراس، غتعملوا سي دي ادمينستراسيون بوبليكا في جوجل او في النافيغاتور ديال جوجل، اولا تعملوا السيتا بريفيا برا استرانخيريه، غتخرجكم هاد الباغينه هادي الاولانيه، غتبينتارو هنايا اخوتي انترنيت سيتا بريفيا، هنايا بروفينسياس ديسپونيبليس، هنايا غتبينتارو شمن مدينه نتوما عايشين. بالنسبه مثلا غادي نعملو كومونينا دي مدريد، هنايا كيطلعوا لكم مدن كاملين ديال اسبانيا بروفينسياس، انا عم بينتر هنايا في مدريد كما كتشوفوا. من بعد غادي نهودو لتحت بينتارو اسيبتار، ومن بعد غيخرجكم شمن تراميتي بغيتو تعملوا، تراميتي لا اوفيسينا دي استرانخيريه، تراميتي بينتارو هذه هي الاولى، تراميتي شنو خصنا حنايا نعملو، الاولانيه كتخرجكم اسيلو والريفوخيو، هي اسيلو هما اللي كيعطيوهم ديك الناس اللي كيكونوا الله يحفظ في البلدان ديالهم الحروب ولا كيطلبوا اللجوء السياسي، حنايا غنقولوا باللغه العربيه بالدارجه ديالنا. ومن بعد هنايا كطلع لكم ديفيرينتي كوساس، هنايا الريسيدنسيا تيمبورال ديال تراباخو، اوتوريزاسيون ديال ريسيدنسيا، بينتارو هادي بور اكزومبل اوتوريزاسيون ديال الترخيصه ديال ريسيدنسيا، بينتارو هنايا ديسبليغي، هنايا كيقول لك برا الريكوخيدا بحال اللي قلت قبل باش تهزوا الترخيصه ديالكم ديال ريسيدنسيا، اولا اوتوريزاسيونيس دي ريكوخيدا، يعني يمشي شي حد باش يهز لكم اولا السيرتيفيكا بوليسيان سيرتيفيكا ابير
الدوبليكات ديال الترخيطه لا ضيعتوا الترخيطه ديال الريسيدنسيا ديالكم طبيعي كتعملوا السيتا وكتمشيو تطلبوا اخرى كيعطيوها لكم اكسبيديسيون ديال الترخيطه بارا رينوفاسيون ديال الترخيطه. ومن بعد كاينه هنايا الطومه الهويات كما قلت باش تعملوا هويات اللي بغى يشبر السيتا باش يعمل هويات باسامات. يعني por ejemplo غادي نعملو اكسبيديسيون ديال الترخيطه بارا رينوفاسيون ديال الترخيطه ديال الريسيدنسيا. عندك هنايا اخوتي كما كتشوفوا اسيبتار ومن بعد عندك هنايا انترار. من بعد غادي يخرج هذا الفورمولاريو هنايا غادي تعملوا الترخيطه ديال الريسيدنسيا ديالكم وهنايا تعملوا الاسم ديالكم والاصل ديالكم كنيه نومبري ابيدوس. من بعد كتبينتارو هنايا نوصيو الروبوت هادي وين في كل باخينه كاينه كتبينتارو هنايا اسيبتار. من بعد كطلع لكم الاوفيسينا هنايا كوم انا عملت اسيبتار بوركي ما عملتش الداتوس هنايا يعني بور كما كيقولوا بور لا لي دي بروتيسيون دي داتوس انا ما قدرتش نعمل داتوس هنايا. صافي اخوتي كتبينتارو هنايا كتدخلوا كطلع لكم اوفيسينا في كاينه السيتا وكيطلع لكم النهار والساعه كتعملوا نتوما الساعه والنهار وكتمشيو للسيتا ديالكم. وهادشي اللي كاين اخوتي. هذه هي السيتا اللي عملوا جديده. وهنايا المعلومات بارا رينوفار الترخيطه ديال الريسيدنسيا ديالكم هنايا كي لا ميزما باخينا شمن الوراق اللي خصكم تديو. انا رجع اطراس يعني شمن الوراق اللي خصكم ديو. وهنايا في لا ميزما باخينا تقدروا تخرجوا هذيك الطاسه ديالكم 790 يعني ديك الطاسه باش كتخلصوا في البنكه يعني كتمشيو لاي بنك اولا بنك ديالكم مثلا السكرسال ديالكم الا كان قريب من ديك الاوفيسينا ديال الاسترانخيريه كتخلصوا الطاسه ديالكم عي في الكاخيرو وفي كوالكير كاخيرو يمكن لكم تخلصوا الطاسه. و كما كتشوفوا معايا هنا بوديس ديسكارغار لا سولوسيتود كتعمروا السولوسيتود ديالكم كما كتشوفوا هنايا سولوسيتود اوتوريزاسيون estancia de prórroga solicitud autorización de residencia temporal. هنايا كاينه سولوسيتود موديلوس يعني كل موديلو كيفاش كيتعلق. كاينه سولوسيتود اللي كيتعلق بالريسيدنسيا تيمبورال ولا الريسيدنسيا بور استانسيا دي ستوديوس يعني هادوك اللي كيجيو كيكملوا القرايه ديالهم. يعني هنايا autorización residencia con trabajo يعني solicitud para كما كنت تكلمت في فيديوز اخرين solicitud على arriago social ولا arriago laboral arriago familiar يعني هذا كيكون 10 هو كما كتشوفوا هنايا كتبينتارو مثلا بينتار انا هنايا يخرج لي سولوسيتود هو فين هو اخوتي كما كتشوفوا سولوسيتو كتعمروا الداتوس ديالكم هنايا الاسم الاصل ديريكسيون تليفون ايميل ديالكم وكوريكو بوستال والمدينه فين عايشين والنمره ديال الباسابورتي وصافي اخوتي. هنايا كتفرميو وكتعملوا فيتشا فيرما سولوسيتانتي كتعملوا هنايا فيتشا يعني الشهر النهار والشهر والعام يعني estamos en 2020 كتعمل 2020 وهادشي اللي كاين اخوتي. يعني سهل هادشي ماشي صعيب. يعني بالنسبه لهاد التراميتيس بزاف د الناس كيمشيو عند المحاميه ولا المحاميه كيخلصوا فلوس ديالهم وكيعملوا لهم هاد التراميتيس هادو يعني كيتخلص منك 100 اورو 200 300 داكشي على حسب كل محامي كيفاش كيتخلص شنو كيطلب. وهادشي اخوتي تقدروا تعملوه بوحديتكم يعني ساهل. يعني الا ما كانش الانسان كيعرف اسبانيولا مزيان يمكن له شي واحد من العائله ديالو ولا شي انسان عنده اخته ولا يعني يتعاون معاه
وسهل هادشي. هنايا كما قلت، هنايا كديسكارغار السولوسيتور، كتعمل له امبريمير، كتمشي عند لوكوتوريو الا ما كانش الانسان عنده الاوردينادور في الدار، يمشي عند لوكوتوريو يعمل هادشي. وهنايا يمكن لكم تخرجوا حتى الطاسه ديالكم كما كتشوفوا هنايا بودي ديسكارغار لا طاسه، هاكا بينتشر هذيك الطاسه باش كتخلصوها. هنايا ها هي كاتيجورياز دي الطاساس، هنا كاينه بزاف، يعني شي سهل ماشي صعيب. انسان بحال اللي قلت، الا ما كانش الانسان كيفهم اسبانيولا مزيان، يعني يتعاون مع شي حد من العائله ولا الانسان شي واحد صديق ديالو. وهادشي اللي كاين اخوتي، وشكرا. و ولا عجبكم هذا الفيديو كما كنقول، شاركوا معايا في القناه، عملوا لايك، سبسكريبيتي القناه لاباخو. السلام عليكم اخوتي، وشكرا اخوتي.